ما تيجي نعمل فلوس اونلاين، نعمل لنا كده 150 200 دولار في الشهر. هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنعمله عن طريق بيع الصور اللي معمولة بالذكاء الاصطناعي. طيب، الكلام ده معروف، انت جاي تقول ايه؟ انا جاي انقل لكم خبرتي في الموضوع ده، اللي هي زادت عن سنتين، وبالدليل هقول لكم ايه اللي بيتباع كمان وايه اللي ما يتباعش. وهنتجنب الحرمانية للناس اللي مستحرمة عمل اشكال بني ادمين بالاي اي. هنتجنب الموضوع ده تماما. وانا عايز اقول لكم الحاجات اللي بتتباع يعني نوعا ما غير متوقعة. والفيديو ده انا عملته قبل كده مرتين ومسحته عشان البرامج اللي نزلتها عشان اعمل بيها الصور المجانية بتاعت الاي اي دي. البرنامجين ما اشتغلوش للاسف. بس لقيت حل سبحان الله كده سهل واسهل من موضوع البرامج ده بكتير، وهو عن طريق موقع مجاني. وعشان تحققوا الربح ده انتوا هتحتاجوا من شهر لشهرين عشان توصلوا للربح ده. كل اللي انا محتاجه منكم ان انتوا تعملوا 20 صورة، وهنضيف قيمة عليهم. هوريكم ازاي برضه دلوقتي. وكل البرامج اللي انتوا محتاجينها هي البراوزر والجوجل ترانسليت او برنامج جوجل للترجمة والفوتوشوب. تعالوا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أحمد شفيق. طيب، أول حاجة هنعملها إن إحنا هنخش نفتح المتصفح بتاعنا أو البراوزر. هنخش على ويب سايت اسمه FreeFlux.ai اللي هو قدامنا ده. تمام، هسيب لكم الرابط بتاعه تحت في الوصف بتاع الفيديو إن شاء الله. FreeFlux.ai ده بيخلينا نستخدم موديل لتطوير أو عمل الصور اللي هي بالذكاء الاصطناعي. الموديل ده اسمه فلوكس. تمام، وفلوكس ده موديل شبه يعني ايه مجانا، يعني نزل منه نسخة جديدة هي اللي بفلوس، او معظم الويب سايتس عاملاها بفلوس لان حجم الصور بتاعتها كبيرة وايه متطور جامد دلوقتي. لكن احنا مش عايزين متطور جامد قوي، ده مش هنحتاجه دلوقتي. كل احنا محتاجينه اللي هو زي ما انتم شايفين كده على الشاشة اللي اسمه فلوكس دوت 1 شنيل. في موديلات تانية تمام اللي هم فلوكس 1 ديف وسنة مش عارف ايه ده. لا، احنا خلينا في الشنيل. تمام، احنا هنختار حجم الصورة هنا. ده اللي هو ايه حجم الطول في العرض. يعني المقارنة طول واحد لواحد ده يعني مربع. واحد لواحد اتش دي. نجرب الاتش دي ونشوف الاتش دي وضعه ايه. تمام، انا هنا عملت ايه؟ انا هنا كتبت strawberry isolated on white background. يعني ايه الكلام ده؟ يعني فراولاية معزولة على خلفية بيضاء. ليه معزولة على خلفية بيضاء؟ عشان القيمة اللي احنا هنضيفها على الصورة دي عشان ما تبقاش زي أي حد تاني، أو يعني تبقى بروفيشنال أكتر بمعنى أصح. إن احنا هنشيل الخلفية بتاعت الصورة دي. ده الكلام ده هنعمله على الفوتوشوب في خطوة قدام. خلينا دلوقتي في إن احنا نعمل صورة فراولاية شكلها حلو، وبعد كده نخش في الخطوة اللي بعدها. طيب، أنا كتبت له هنا strawberry isolated on white background. تمام، واخترت الفلاكس شانل 1 سكوير اتش دي. تمام، الستايل ده لو انت عايز بقى ايه الكرتون، ديجيتال ارت، حاجه كوميك، كلام كده، احنا مالناش دعوه بالكلام ده. هنختار ايه نو ستايل. احنا عايزين الحاجات تبقى شكلها حقيقي. ليه الكلام ده يبقى شكله حقيقي؟ لان احنا الصور اللي هنبيعها دي انت لازم تفكر انت هتبيعها لمين. فاحنا بنعمل صور فواكه، صور اكل، علشان خاطر نبيعها للناس اللي بتعمل منيوز، الجرافيك ديزاينرز اللي بيعملوا منيو، بيعملوا اعلانات، بيعملوا عبوات. فاحنا ده التارجت بتاعنا. طيب، هندوس على جنريت. احنا الصورة دي عملتها قبل كده، وايه هنعمل واحدة جديدة خالص. هو هنا طلع لي بقى ايه فراولات كتير كده. لا، احنا مش عايزين الكلام ده، احنا عايزين فراولاية واحدة. يبقى ممكن هنا نكتب 1 strawberry isolated on white background. طيب، انا لو الانجليزي بتاعي ايه مش قد كده، اخش على جوجل ترانسليت اكتب انا عايز ايه بالظبط بالعربي واترجمه واخده بالانجليزي واحطه هنا، لان السايت ده ما بيشتغلش بالعربي. في حاجات تانية بتشتغل بالعربي بس غالبا هي مدفوعة يعني. لكن الويب سايت ده مجانا تماما. كل اللي بيحصل ان هو بيطلع لك اعلانات. انا هفضل وراه لغايه لما يطلع لي صوره فراولايه حلوه. هفضل بقى ايه ادوس على جنريت لغايه لما يطلع معايا صوره الفراولايه اللي تعجبني، انا احس ان هي ممكن تتباع. دي فراولايه حلوه. فيها مشكله هنا، احنا بنبيع يا جماعه فلازم ننقي الصوره اللي هي، لان المنافسه في المجال ده عاليه. معلش، انا ممكن اظبط دي على الفوتوشوب مش قصه.
تمام ماشي، انا هداونلود الصورة دي. تمام، افتحها هنا. دي صور كام فراولاية قبل كده كنت عاملهم. انا كل اللي عايز اعرف حجم الصورة دي. انا بشتغل بماك يا جماعة عشان محدش يتلخبط. على الويندوز هتلاقي عندك كل الكلام ده عادي برضه، لو انت شغال بويندوز يعني. حجم الصورة كبير مش وحش، بس انا عايز اضعفه اكتر من كده. فهروح لموقع تاني اسمه pixelcut.ai. ده بيكبر الصور. بيكبر الصور قد ايه؟ يعني من مرتين لأربعة حسب ايه نوعية الصورة. كل اللي هنعمله هسيب لكم برضو الرابط بتاع الموقع ده. انا معلش انا بجري بسرعة عشان ايه اقصر عليكم السكة. كل اللي هنعمله هنخش على الموقع ده، وبعدين نسحب الصورة بتاعتنا اللي عملنا لها داونلود ونحطها هنا. بعد ما اكبرها الضعف من 1024 بكسل في 1024 ل 2048 ل 2048. طيب، في اوبشن تاني اللي هو الفور اكس، بس ده بفلوس، فاحنا هنبعد عنه ملناش دعوه بيه. احنا عايزين بس التو اكس. طيب ايه الفكره ان احنا نكبر الصوره كده؟ انت كل ما كبرت الصوره انت بتدي فرصه للي بيشتري الصوره ان هو يستخدمها في مجالات اكتر، احجام مطبوعات اكبر كده زي يعني. فده بيسهل عليك الامور وبيسهل عليك الامور. طيب كبرناها كده بالشكل ده. ده الفرق ما بين التكبير قبل التكبير وبعد التكبير. الشمال قبل التكبير واليمين بعد التكبير. هنعمل داونلود. هو بيقول لي هنا تم تنزيل الصورة. لو عايز تشترك بقى عندنا وبتاع سيبك من الكلام ده، احنا مالناش دعوة بالكلام بتاع الايه الاشتراك ده. يعني احنا عايزين الموضوع بأقل تكلفة ممكنة عشان يحقق أكبر مكسب ممكن. طيب هنا نزلت الصورة. حجم الصورة هنا 2048 بكسل في 2048 بكسل. ده بعد التكبير. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ هنفتح الصورة دي بالفوتوشوب. الفوتوشوب هنا عندي أنا واخده مجانا من السايت اللي احنا هنبيع عليه الصور. عشان حققت مبيعات كويسة فادوني ايه الفوتوشوب ده مجانا. هنا قدامنا حالين، ان احنا ناخد الفراولة عن طريق select subject ونعمل Ctrl C Ctrl V copy paste. تمام، ونطلع كده ايه الفراولة طلع لنا من غير خلفية. بس هنا في خطوة مهمة عشان الصور ال AI ساعات بيحصل فيها مشاكل. ان تبان لك هنا ان الصورة تمام وما فيهاش اي مشكلة، لازم تعمل لها خلفية بلون تاني عشان تتأكد ان الصورة دي تمام ونظيفة. يعني هنا بصوا هنا في الجنب، لو كبرنا كده الصورة هنا في الجنب مش نظيفة، مقصوص منها حتة. الأوبشن التاني اللي قدامنا إن إحنا نعمل ريموف باك جراوند على طول. تمام، برضه نحط وراها خلفية ونتأكد من النتيجة عاملة إزاي. طيب هنا عشان أطلع أحاول. طيب نحاول طريقة تالتة يمكن الصورة تطلع معانا بجودة أحسن. إيه الطريقة التالتة؟ هتيجي عند اللي هو Object Selection ده، وتيجي تختار إن هو لو أنت عندك النسخة الأصلية من فوتوشوب. طبعا من غير النسخة الأصلية دي مش هتشتغل الطريقة التالتة دي. كلاود، اختار كلاود ونعمل select subject. هنا اختار، بس برضه هو ايه مقطع حتة من جنب نفس النتيجة يعني مش فارقة كتير. هنعمل ايه هنا؟ هدوس على الشيفت واروح جاي مزود ايه الحتة النقص دي. انا عايز صورة يا جماعة تبقى احترافية بقدر المستطاع. الموضوع ان شاء الله برضه مش هياخد وقت. انت هتلاقوا ايه الصورة لما ايديك تمشي في الموضوع شوية هتلاقي الصورة بتاعكم معاكم 5 دقايق بالكتير يعني. الا لو كانت صورة معقدة قوي بقى دي حاجة تانية. تمام كده، يلا بينا نعمل كنترول سي كنترول في. نقفل الخلفية ونحط خلفية بتاعتنا اللي لونها بيربل، أي لون غامق بقى يبان فيه إيه التفاصيل يعني. عندنا مشكلة برضو هنا، بس دي يعني إيه ممكن نظبطها شوية. إن إحنا نمسحها بقى، يعني نمسح حتة زيادة اللي هنا.
تمام كده. طيب عندي المشكلة في الحتة دي برضو مش ظاهرة كويس. هناخد اللي هي الستامب تول، كبر الفرشة بتاعتنا شوية. الستامب تول دي بتاخد من حتة تانية وتحط في نفس الشكل، فهناخد من دي، هدوس هنا على الألت، هختار الحتة دي. تمام. شايفين عملت ازاي؟ طلعت لي الحباية اللي كانت ايه الصفرة اللي ناقصة، أو البذرة اللي ناقصة، تحطها هنا. كده الدنيا تقريبا ظبطت معايا. في هنا واحدة كمان. طيب كده. تالي كده كفاية. طيب هنشيل الخلفية. هاجي عند التول اللي هي كروب تول، هصغر حجم الحتة اللي فوق، يعني تبقى على قد الايه الصورة. طيب واللي عايز يكبر الصورة أكتر من كده هوريكم تعملوها ازاي برضو. بس ده التاني ده برنامج مدفوع مش برنامج مجاني. بس هعمل بعد كده ايه، اكسبورت للصورة، اكسبورت از، واختار هنا ايه بي ان جي. تمام. وايه لازم ابقى معلم على ترانسبيرنسي، دي معناها ان الخلفية شفافة. تمام. اعمل اكسبورت، اعمل اكسبورت اطلعها في ايه في الداونلود مكان الصورة التانية. سيف. لو جيت هنا بقى انا فتحت الصورة بتاعتي اللي انا خرجتها اللي هي البي ان جي، دلوقتي لو جيت فتحتها هيبقى منظرها عامل كده. في حتة هنا محتاجة تنظيف بس ايه، الحتة دي برضو مش مظبوطة قوي، بس خلينا نقصر الموضوع عليكم. دي القصة باختصار يعني. طيب أنا لو عايز أكبر الصورة أكتر من كده، ممكن آخد الصورة على نفس الموقع تاني وأكبرها تاني. تمام. طيب لو عايز أكبر قوي بقى، دي في برنامج تاني بس بفلوس، البرنامج ده مدفوع الأجر، اسمه توباز فوتو اي اي، أو توباز يعني، أو whatever بقى أنت عايزين تسموه إيه. الواحد اتعود على النطق التركي، فالإيه هنا مفخمة. م. الصورة هنا برضو إيه مش أحسن حاجة. معلش احنا ده مثال بس بسيط عشان ايه اقصر عليكم الوقت. انا هنا ممكن اوصل معايا لغايه ماكس او كبرها لي اوي. بعدين اعمل ايه سيف ايمج بي ان جي، هسيف الاوريجينال فولدر. تمام سيف. طب نقطه مهمه برضو، ليه ما بقولش الفراولايه تبقى معزوله مثلا على خلفيه خضراء او خلفيه صفراء او على خلفيه حمراء؟ عشان ده بينعكس على اللون بتاع الفراولايه نفسها. يعني انا لو عامل مثلا خلفيه خضراء هتلاقي حتت في الفراولايه لونها اخضر، دي هيبقى صعب أوي شيلها وهتبقى رخمة وهتبوظ لون الفراولة نفسها. أوف ده كبرها جامد جدا، بقى حجمها 10,000 بكسل في 9,828 بكسل، كتير أوي. وحجم الصورة حجم الملف نفسه بقى 206. لا احنا مش عايزين الحجم الكبير ده، احنا عايزين حاجة وسط، ما نزيدش في حجم الصورة عن 25 ميجا يعني. تمام. نقفل البرنامج. خلصنا هنا. نفتح البراوزر، نفتح نشوف حجم الصورة ايه، حتى بقى فيه صعوبة على فتحها على الكمبيوتر، فخلينا في الحاجات الوسط، بس هو حجمها بقى ضخم جدا أصلا. تمام. وصلت الفكرة. وهروح جاي داخل على موقع اسمه ادوب ستوك كونتريبيوتر. كونتريبيوتر ده اللي هو الناس اللي بيديها الصور على موقع ادوب ستوك. تمام. هسيب لكم برضو الرابط بتاعه في الوصف. هتيجي تعمل جوين ناو، هتبتدي تشترك وايه وتطلع الصور بتاعتك. الصور ساعات بتاخد لها مدة شهر قبل ما يقبلوا الصورة، فالموضوع محتاج شوية صبر، ومحتاج ايه تديلهم مجموعة صور كبيرة مرة واحدة. يعني انت تقعد تعمل مثلا ايه اسبوعين ثلاثة، تعملك كل يوم 20 صورة ياخدوا منك 3 ساعات مثلا ولا حاجة، وتروح جاي مطلعهم كلهم مرة واحدة.
20 في 15 مثلا يوم يعني 300 صورة. المطلوب منك إن أنت توصل ل1000 صورة، ده المطلوب منك. لو عندك وقت فاضي أطول طبعا الموضوع ده هيعود عليك بالفايدة بطريقة أفضل يعني. طيب في حاجة تانية بتتعمل برضه سهلة، اللي هي بيطلق عليها التكستشر. تمام، التكستشر دي اللي هي الخامة نفسها، يعني مثلا خامة الحرير، خامة الطوب، خامة الأسفلت، خامة الحيطان، وهكذا. الحاجات دي برضه بتتباع كويس أوي. فإحنا لو جينا هنا قلنا له عايزين إيه، بلو سيلك باك جراوند، خلفية من الحرير الأزرق. نختار الحجم هنا، نختاره 16:9 لأن الخلفيات بيبقى حجمها مختلف، ما يعني محتاجينها تبقى عريضة. تمام، وكمان ما فيهاش تنظيف، يعني انت مش هتنظف حاجة في الخلفية، هتاخدها زي ما هي، هتكبرها بس وإيه وتعرضها للبيع. ادي خلفية زرقاء شكلها لطيف اهي، تعملها داونلود، بعدين تخش الموقع بتاع التكبير وإيه وتكبرها. عايزين مثلا نعمل خلفية طوب، الطوب الأحمر مثلا، ريد بريكس باك جراوند. يعني دي مش قوي، احنا عايزين باك جراوند، مش عايزين شكل معمول، احنا عايزين ايه، حاجة مسطحة زي دي كده بالظبط كده. طيب دي بتستخدم في ايه؟ ليه الناس بيشتروا الكلام ده؟ الناس بيشتروا الكلام ده عشان بيستخدموه في الجيمز. او الناس اللي بتشتغل 3D بتبقى محتاجة الخامة اللي تغطي بيها شكل 3D اللي هي عاملاه. يعني مثلا واحد عامل حيطة على برنامج 3D مثلا زي مايا مثلا، وعايز يغطي الحيطة دي، عايزها يبقى طوب أحمر، فبيجي يجيب الكلام ده يشتريه جاهز ويحطه على طول. طيب في حاجة تالتة بتتباع برضه بسرعة، حاجة اسمها لوجو شيب. اللوجو شيب ده اللي هو الشعار بتاع اللوجو بتاع شركة ولا حاجة، أو ويب سايت أو الكلام ده. ده ممكن تسرح بيها بخيالك، يعني أنا ابني عمل لوجو على شكل راس ديب، تمام، واتبعت معاه تمام. وهو عايز أقول لكم هو عامل إيه، هو عامل 6 صور كل اللي عاملهم ولا 8 حاجة كده، ودي الصورة اللي اتبعت معاه تمام. فلو قلنا هنا مثلا وولف لوجو شيب، هنختار بقى شكل مربع، احنا مش عايزين حاجة مستطيلة عشان هنشيل برضه. لو هتعمل لوجو شيب ده تحتاج برضه تنظف الخلفية بتاعته عشان تضيف قيمة على الصورة بتاعتك. انت ممكن تحطها كده عادي مفيهاش مشكلة، بس لما تعمل كده هتضيف قيمة على الصورة بتاعتك وهتخليها تتقبل في ادوب ستوك بطريقة اسهل. ده شكلها حلو اهي. دي برضه لو نظفناها كده، كبرناها ونظفناها هتبقى لطيفة. تمام كده. طيب ليه بقول 150 ل $200؟ طيب ده حسابي من جوه، زي ما انتم شايفين من اول 31/8/2023 31/8/2024 انا عامل التوتال $2510. يعني حوالي نقدر نقول ايه $180 في الشهر، حاجه كده يعني في الرينج. يعني ساعات ببقى في اشهر عاليه قوي، وساعات بتبقى اشهر نازله جامد جدا. طب ليه لغايه 31/8/2024 ما جبتش ليه لغايه شهر 12؟ لان الفتره اللي فاتت دي كان في فتره اللي هي بتاعه البونص يعني. يعني ايه البونص ده؟ هما بيجوا فترة كده شركة أدوب بتشتري منك الصور بتاعتك، تلاقي مجموعة كده وتروح جاية إيه شاريها، فده بيعلي جامد، فهتلاقي مثلا زي الشهور دي كده. تمام، فينزل لك مثلا 260 $250 في شهر، من اللي هو من مشترياته غير الحاجات اللي انت بتبيعها. وغير كده لو بعت مبيعات كويسة بيدولك ان انت تختار من الباقات بتاعتهم مجموعة برامج مجانا لمدة سنة. فانا اخترت عندي مثلا السنه دي انا واخد فوتوشوب ولايت روم مجانا، يعني دول اكتر حاجه بستخدمها يعني. طيب نيجي ايه الحاجات الاكثر مبيعا. بصوا مش هتلاقي حد يعرض عليكم الكلام ده بهذه الطريقه.
صورة البطيخ شوية مية العصير اللي وراه ده، دي أنا عامل منها $116. اتباعت كتير، المرة تقريبا بتتباع ب30 سنت، بس بتتباع كتير. تمام. صورة التلات دباديب اللي هما الجيلي كولا دول $89. صورة الكريب بالشوكولاتة بالفراولة $66. وهكذا بيتزا $60. هتلاقي أكتر الحاجات اللي بتتباع عندي هي الأكل. هنا العلم بتاع إيطاليا ده برضه اتباع، تمام، بس مش بنفس قيمة الأكل، يعني الأكل هتلاقوه أكتر. ده المبيعات في الفترة دي. بصوا، بيضة ما فيهاش أي حاجة، بيضة مقلية ما فيهاش أي حاجة، عاملة $27.64. تمام. دي منظر كده ديكور ومش عارف ايه، عاملة $22. بس هتلاقوا زي ما قلت لكم الأغلبية العظمى هي أكل. فواكه، سندوتشات، قهوة. هتلاقوا حاجات كتير، أشكال كريب تاني أهو، سلطة، آه كارت اسمه ايه ده، ديسبلاي كارد بتاع كمبيوتر. الحاجات دي يعني ماشية كويس. أنا بوريك كل حاجة بالأسعار، أنا كسبان منها كام، وده إيه، ده إنجاز، محدش يقول لكم الكلام ده خالص والله. أهو شكل اللوجو عامل $7.63. يعني أنت بتقعد تعمل لك صورة تاخد منها إيه، هتعملها يا سيدي بمنتهى البطء، هتاخد منك 20 دقيقة هتطلع لك الرقم ده إن شاء الله يعني. بس أهم حاجة في القصة دي إن أنت تبقى فيها إتقان عالي، إن أنت تتقن الموضوع بقوة. يعني ما تعملش أي صورة والسلام وترميها حي ويرفضوها بعد كده. طيب ادوب ستوك ده انا اقدر اسحب منه الفلوس ازاي؟ اقدر اسحبها يا اما على الباي بال، يا اما على حساب اللي هو بايونير. هنا للاسف الباي بال مقفول في تركيا، فاللي موجود قدامي هنا البايونير بس. بس انتوا هتلاقوا ايه، اغلبيه الحاجات انا بكرر لكم كده بسرعه، اغلبيه الحاجات عباره عن اكل. تمام. بس وهنا هتلاقوا بقى الفلوس اللي انا محققها مثلا سبتمبر اللي فات. بصوا نزل البونص هنا اهو 265 وعامل فوقيهم 59، فعامل لي $300 في شهر. ف وبرضه قبليهم في سبتمبر برضه نفس القصة في $92. فالفترة دي بتاعت بوانس، الفترة دي بتبقى الحسابات ايه مش مظبوطة قوي يعني. بس أتمنى يا رب أكون فدتكم، وأتمنى إن أنتوا تعملوا الموضوع ده، لأن الموضوع ده زي ما بيقولوا كده شجرة فلوس. يعني إيه شجرة فلوس؟ يعني أنت، أنا دلوقتي بطلت أشتغل في الكلام ده، بقالي فترة كبيرة ما بشتغلش في الكلام ده، بس الفلوس عمالة تيجي برضه. فهي شجرة أنت بتزرعها مرة وبس. أهم حاجة إن أنت تعمل صور حلوة كويسة على قد ما تقدر. لو قدرت ده حاجة مش إجبارية، إن أنت تشترك في موقع مثلا زي ميد جيرني، حاجة بفلوس بقى $30 في الشهر ولا حاجة زي كده، اعتبره نوع من أنواع الاستثمار عشان تعمل صور أحلى وأحلى. يبقى ده شيء برضه أفضل. ما قدرتش يبقى خليك في الطريقة المجانية، بس إيه، خليك تطلع صور حلوة، يعني ما تجيبش أي صورة والسلام زي ما قلت لك قبل كده. بس كده. أشوفكم على كل خير، صحة وسلامة وسعادة. أحمد شفيق.